بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وما زلنا في الكلام عن المشاكل المتعلقة بكتبة أسفار الكتاب المقدس أو الناس اللي ألفت أسفار الكتاب المقدس. الفيديو اللي فات اتكلمنا عن التوراة، أسفار موسى الخمسة، والمصادر الأربعة اللي اتكونت منها أسفار موسى الخمسة. النهاردة هنتكلم عن الأناجيل الأربعة والمصادر الأربعة للأناجيل الإزائية. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. زي ما التوراة أو أسفار موسى الخمسة هم أهم أسفار العهد القديم، فالأناجيل الأربعة إنجيل متى ومرقس ولوقا ويوحنا هم أهم أسفار العهد الجديد. وأشرنا قبل كده عن حاجة اسمها الأناجيل الإزائية، وهي الأناجيل المتشابهة. الأناجيل اللي انت لو قريتها إنجيل إزاء الآخر هتلاقي إن في تشابه كبير بين هذه الأناجيل. والأناجيل الإزائية هم إنجيل متى ومرقس ولوقا. الإيمان المسيحي التقليدي الحاشوي فيما يخص كتبة الأناجيل الأربعة هو إن كتبة الأناجيل الأربعة من تلاميذ المسيح عليه السلام، وإن هم شهود عيان طبعا، ومع ذلك أيضا كتبوا بالوحي. الغالبية العظمى من المسيحيين بيؤمنوا ان كاتب انجيل متى هو متى الحواري او متى العشار، متى تلميذ المسيح. لما المسيح كان ماشي وجد متى جالسا على سور، فنادى متى فقام متى وتبع المسيح. اما بالنسبة لكاتب انجيل يوحنا، فالمسيحيين التقليديين بيؤمنوا ان كاتب انجيل يوحنا هو يوحنا التلميذ، يوحنا بن زبدي، التلميذ الذي كان يحبه يسوع. وطبعا يوحنا بن زبدي كان مجرد صياد، والمسيح كان ماشي لقاه بيصطاد، فقال ليوحنا تعالى واتبعني وهخليك صياد للناس. اما بالنسبة لإنجيلي مرقس ولوقا ففي خلاف بسيط ما بين المسيحيين التقليديين. بالنسبة لإنجيل مرقس، فأغلب المسيحيين التقليديين بيؤمنوا إن مرقس كان تلميذا لبطرس، وإن مرقس أيضا في نفس الوقت كان من ضمن ال70 رسول، ال70 أو ال72 رسول اللي المسيح أرسلهم لمدن وقرى بني إسرائيل. نفس الكلام بالنسبة لكاتب إنجيل لوقا. المسيحيين التقليديين بيؤمنوا إن كاتب إنجيل لوقا هو لوقا اللي المفروض كان من ضمن ال70 أو ال72 رسول. وفي بعض المسيحيين التقليديين اللي بيقولوا إن لوقا كان تلميذ لبولس. لكن الرأي ده من وجهة نظري بيسبب مشاكل فيما يخص من أين جاء كاتب إنجيل لوقا بالمعلومات اللي هو دونها خصوصا في الإنجيل. فيبقى الفكرة كلها فيما يخص كتبة الأناجيل الأربعة إن كتبة الأناجيل لازم يكونوا شهود عيان، لازم يكونوا من ضمن التلاميذ ال12 أو من ال70 أو ال72 رسول. طبعا كل ده من أجل مصداقية الأناجيل، وإلا فمن أين جاء كتبة الأناجيل بالمعلومات اللي هم كتبوها عن المسيح في الأناجيل؟ المفروض إن المسيح التقليدي ما يكونش عنده مشكلة أصلا سواء الكاتب كان من التلاميذ ولا لأ. فالمفروض إن المسيح التقليدي بيؤمن إن كاتب الإنجيل كان بيكتب بوحي من الله عز وجل، فاللي بيكتب بوحي مش لازم يكون شاهد عيان علشان يكتب عن الواقعة اللي هو بيكتب عنها. لكن من خلال تصفح نص الأناجيل الأربعة بنجد الحقائق التالية. أولا، عند قراءة نص الإنجيل بالكامل لن تجد أي إشارة إلى أن الكاتب كان تلميذا أو كان رسولا من رسل المسيح أو حتى كان شاهد عيان. بالإضافة إلى أنه لا يوجد أي ذكر لاسم الشخص اللي كتب هذه الأناجيل في نص الأناجيل الأربعة. وزي ما قلنا قبل كده، العناوين التي تحتوي على أسماء تم إضافتها في وقت لاحق لم تكن موجودة منذ البداية، تم إضافتها في القرن الثاني الميلادي. وفوق ده كله لا يوجد أي ادعاء على أن الأناجيل مكتوبة بوحي. فبالتالي فحص نص الأناجيل الأربعة بيؤدي إلى استنتاج أن الأناجيل الأربعة كتبتها مجاهيل، لا توجد أي معلومات داخلية تشير إلى هوية كاتب الإنجيل. فوق ده كله بنجد في الأناجيل الكثير من الإشارات التي تدل على أن الكاتب لا يمكن أن يكون شاهد عيان، ولا يمكن أن يكون ضمن تلاميذ المسيح
أو حتى من ضمن رسل المسيح 70 أو 72. وهناك إشارات أخرى كثيرة داخل الأناجيل الأربعة تفيد إلى أن كاتب الأناجيل لم يكن حتى يهوديا من سكان فلسطين. هنبدأ الآن في قراءة مجموعة من الاقتباسات من المراجع المسيحية بتعطينا الكثير من المعلومات عن الأناجيل الأربعة والعلاقة ما بين الأناجيل الإيذائية وهكذا. في البداية يجب الإشارة إلى نقطة جوهرية فارقة ما بين عقيدة المسلمين في الإنجيل وعقيدة المسيحيين في الإنجيل. المسلمين بيؤمنوا بأن المسيح عليه السلام الله عز وجل أنزل عليه كتابا، الكتاب ده اسمه الإنجيل، زي ما الله عز وجل أنزل على سيدنا موسى كتاب اسمه التوراة، وزي ما الله عز وجل أنزل على سيدنا داود كتاب اسمه الزبور، وزي ما الله عز وجل أنزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم كتاب اسمه القرآن. بغض النظر عن ماهية الكتاب، هل الإنجيل كان شبه التوراة كتاب أنزله الله عز وجل مكتوبا، ولا الإنجيل كان شبه القرآن كتاب أنزله الله عز وجل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم مقروءا؟ لكن في النهاية احنا بنؤمن ان الله عز وجل أنزل كتابا على المسيح، الكتاب ده اسمه الإنجيل. أما المسيحيين فبينكروا ده تماما وبيقولوا ان المسيح ملوش إنجيل ولم يكتب إنجيلا ولم يأتي بإنجيل، وإن الإنجيل عبارة عن قصة الخلاص، القصة اللي بتحكي الرسالة التي جاء المسيح عليه السلام من أجل إتمامها، رسالة الصلب والفداء. وإن هذه القصة تم تدوينها في 4 كتب اللي هم الأناجيل الأربعة، والأناجيل الأربعة اتكتبوا بعد المسيح بعشرات السنين. نقرأ من كتاب البابا شنودة اللاهوت المقارن، طبعة الكلية الإكليريكية للأقباط الأرثوذكس، الصفحة رقم 53، بيقول إن السيد المسيح لم يكتب إنجيلا ولم يترك إنجيلا مكتوبا، ولكنه كان يعظ ويعلم. والبابا شنودة بيعلق على النص اللي موجود في إنجيل مرقس الإصحاح الأول العدد 15. النص بيقول: قد كمل الزمان واقترب ملكوت الله فتوبوا وآمنوا بالإنجيل. النص ده مفروض في بدايات دعوة المسيح عليه السلام. ما هو الإنجيل اللي المفروض بيقول لهم يأمنوا بيه؟ البابا شنودة بيقول: لم يكن هناك إنجيل مكتوب، إنما كانت هناك كرازة وبشارة مفرحة، تلك التي تمثل الإنجيل الشفاهي أو التعليم الإلهي الذي يتناقلونه بالتسليم. احنا بنقول مش مشكلة بالنسبة لنا هل الإنجيل كان مكتوبا أم منقولا بالمشافهة، لكن احنا بنؤمن إن الله عز وجل أنزل على المسيح كتاب اسمه الإنجيل، وممكن الإنجيل كان كتاب مقروء منقول بالمشافهة زي القرآن الكريم. وفي سؤال المسيحيين دايما بيسألوه: لو كان المسيح له إنجيل ففين الدليل على هذا الإنجيل من الناحية التاريخية؟ بنقول أولا في إشارات كثيرة تدل على شيء اسمه الإنجيل في زمن المسيح، زي ما البابا شنودة نفسه اقتبس مرقس 1:15. شنودة بيقول الإنجيل ده ما كانش كتاب مكتوب، احنا بنقول برضو مش مشكلة، ممكن بالفعل الإنجيل ما كانش كتاب مكتوب. أيضا هناك إشارات كثيرة في كتب مسيحية مبكرة تشير إلى مرجع اسمه الإنجيل. فعلى سبيل المثال هناك فقرة في كتاب الدسقولية، الفقرة بتقول: صلوا كما أمركم الرب في إنجيله. يبقى في إنجيل منسوب للمسيح بيحتوي على كيفية الصلاة. طبعا المسيحيين بيحاولوا يأولوا هذه النصوص وبيقولوا إن الإنجيل المقصود هو إنجيل متى. ساعات الموضوع بيمشي وساعات الموضوع ما بيمشيش، لكن لا يوجد دليل يقيني على ذلك. وفي بعض المسيحيين بيقولوا يعني حتى هذا الإنجيل ما فضلش منه ولا قصقوصة واحدة ولا مخطوطة واحدة. احنا بنقول ان عادي جدا ان ممكن يكون في كتاب من القرن الأول الميلادي لا يبقى منه أي شيء إلا ذكره، والكلام ده بالفعل حصل مع مخطوطات وكتب كثيرة جدا. لفترة طويلة من الزمان رسالة برنابا ورسائل كليمندس الروماني ما كانش معروف عنها إلا الأسامي، وكثير جدا من الأناجيل الأبوكريفا اللي الآباء الأوائل أشاروا إليها ما كانش معروف منها إلا الاسم فقط. ولغاية فترة قريبة جدا بدأنا نكتشف مخطوطات لهذه الكتابات
اللي احنا ما نعرفش عنها إلا الاسم. كذلك أيضا بنجد في كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري كتابات كثيرة منسوبة للآباء. هذه الكتابات اندثرت وغير موجودة بين ايدينا دلوقتي، زي بعض الكتابات اللي بيذكرها يوسابيوس القيصري منسوبة لكليمندس السكندري، لكن هذه الكتابات اندثرت ولم تعد موجودة بين ايدينا الآن. كذلك عندنا كتابات كثيرة جدا منسوبة لكبار الهراطقة من أواخر القرن الأول الميلادي وبدايات القرن الثاني الميلادي، وحتى واحد زي أريوس اللي هو كان عايش في القرن الرابع الميلادي. هؤلاء الهراطقة الكبار مذكور عنهم كتب، هذه الكتب اندثرت تماما ولم يعد لها ذكر إلا في كتابات الآباء اللي بيحكوا لنا عن هؤلاء الهراطقة. فبالتالي في النهاية يجوز ان كان في كتاب اسمه الانجيل حتى لو كان كتابا مكتوبا ان الكتاب ده يندثر تماما. والكلام ده حصل باعتراف المسيحيين فيما يخص انجيل متى العبري. يوسابيوس القيصري ايضا في كتابه تاريخ الكنيسة بينقل عن بعض الآباء الأوائل ان متى تلميذ المسيح كتب انجيله بالعبرية، ولا يوجد بين أيدينا الآن أي مخطوطة لهذا الإنجيل العبري اللي هو كان إنجيل أقوال مش إنجيل قصصي. والمسيحيين بيبرروا ضياع إنجيل متى العبري بسبب إن مجموعة من الهراطقة استخدموه وعدلوا فيه وبدلوا فيه، فالمسيحيين ترجموا من العبري لليوناني وتركوا العمل بالإنجيل العبري تماما حتى اندثر. وفي النهاية بنقول إن المسيحيين هم المسؤولين عن الحفاظ على إنجيل المسيح، خصوصا مع ذكر إشارات تاريخية على وجوده. بالإضافة إلى ذلك هناك أدلة عقلية على إمكانية وجود إنجيل بمثابة الأصل لكل الأناجيل اللي ظهرت ما بين إيدينا. نقرأ مع بعض اقتباس في غاية الأهمية من كتاب مدخل إلى النقد الكتابي للمهندس رياض يوسف داوود، طبعة دار المشرق ببيروت، الصفحة رقم 33. بيقول: نرى أن هناك قاسما مشتركا بين الأناجيل الثلاثة المسمى بالإيزائية اللي هم متى ومرقس ولوقا. فهل هناك كتاب يسبق الإيزائية؟ هل هناك إنجيل بمثابة الأصل؟ أم هناك عدة أناجيل لم تصلنا بل أثرت في تكوين الإيزائية؟ هو بيطرح هذا السؤال، وبعدين هذا السؤال ليس عليه إجابة، لكنه ممكن عقلا. ممكن بالفعل إن كان في إنجيل بمثابة الأصل، هذا الإنجيل هو اللي أثر على تكوين الأناجيل الإيزائية متى ومرقس ولوقا. لوقا نفسه بيأكد إنه قبل ما يكتب إنجيله كان مكتوب أناجيل كتير. في بداية إنجيله زي ما احنا عارفين بيقول: إذ كان كثيرون قد أخذوا بتأليف قصة في الأمور المتيقنة عندنا كما سلمها إلينا الذين كانوا منذ البدء معينين وخداما للكلمة، رأيت أنا أيضا إذ قد تتبعت كل شيء من الأول بتدقيق أن أكتب إليك على التوالي أيها العزيز توفيلوس. فبالتالي إذ كان كثيرون قد أخذوا بتأليف قصة، رأيت أنا أيضا أن أكتب على التوالي. يبقى ناس كتبت، هو كمان قال أكتب أنا أيضا. ننتقل إلى بعض الاقتباسات التي تتكلم عن كتابة الأناجيل وتدوين الأناجيل. مرجع في غاية الأهمية مشهور جدا، المدخل إلى العهد الجديد للدكتور فهيم عزيز، طبعة دار الثقافة، الصفحات من 173 ل 175. بيقول إن إنجيل مرقس كتب أولا، وأنه كان معروفا عند كاتبي الإنجيلين الآخرين متى ولوقا. فيبقى احنا عندنا 4 أناجيل، وفي علاقة ما بين ال4 أناجيل متى ومرقس ولوقا ويوحنا. أغلب العلماء بيقولوا إن إنجيل مرقس هو أول إنجيل اتكتب، وبعد كده متى ولوقا اتكتبوا في وقت قريب جدا من بعض، وفي الآخر اتكتب إنجيل يوحنا. واضح جدا من خلال مقارنة الأناجيل ببعض إن الاتنين اللي كتبوا إنجيل متى ولوقا كانوا عارفين إنجيل مرقس، اطلعوا عليه وقروه، وغالبا أيضا اقتبسوا منه. فهنا بيقول إن إنجيل مرقس كان معروفا عند كاتبي الإنجيلين الآخرين متى ولوقا،
وأن هذين الكاتبين وافقا على إنجيل مرقس بدليل أنهما استخدماه كأساس لقصتهما عن يسوع. نقطة في غاية الأهمية، المفروض حسب الإيمان التقليدي أن كاتب إنجيل متى كان شاهد عيان. طب من هو كاتب إنجيل مرقس؟ مش مهم. ليه واحد شاهد عيان يستخدم إنجيل آخر كأساس لقصته؟ لماذا أستخدم أصلا أي مرجع؟ أنا شاهد عيان، أنا تلميذ، أنا المرجع. فيبقى الكلام ده بيهدم فكرة إن كاتب إنجيل متى كان تلميذا، وبيهدم فكرة إن كاتب إنجيل متى كان يكتب بوحي. هذا التصور إن إنجيل مرقس كان معروفا عند كاتبي متى ولوقا، وإن كاتب إنجيل متى استخدم إنجيل مرقس ونقل منه، وكاتب إنجيل لوقا استخدم إنجيل مرقس وكتب منه، هذا التصور أساس لفكرة الأناجيل الإزائية. لماذا نجد نفس القصة اللي في مرقس موجودة في متى موجودة في لوقا؟ علشان كاتب إنجيل متى نقل من مرقس، وكاتب إنجيل لوقا نقل من مرقس. وبعدين بيقول لكن هناك التعليم المتشابهة التي توجد في إنجيلي لوقا ومتى، ولكنها لا توجد في مرقس. في قصص وتعليم موجودة في متى ولوقا، الاتنين مشتركين زي بعض، لكنها مش موجودة في إنجيل مرقس. يبقى بالتأكيد القصص دي اللي موجودة عند متى ولوقا ما اتنقلتش من مرقس، اتنقلت من مصدر آخر. يعتقد العلماء أن كاتبي الإنجيلين استقياها من مصدر آخر كان معروفا لهما، وكان يحتوي على جزء كبير من تعليم يسوع المسيح، وقليلا من حوادث حياته ذكرت كمناسبة ومقدمة لهذه التعليم. هذا المصدر يطلق عليه العلماء اسم كيو، وهو الحرف الأول من الكلمة الألمانية التي تعني مصدر، أو كفيلا أو كويلا أو أيا كان الكلمة دي بتتنطق إزاي. يبقى دلوقتي عندنا مرقس، متى ولوقا نقلوا من مرقس، ده سبب التشابه ما بين التلاتة. في مصدر تاني احنا ما نعرفوش، فهنطلق عليه اسم كفيلا أو كويلا اللي هو معناه مصدر. ده اللي بيبرر التشابه ما بين متى ولوقا، لكن هذا التشابه غير موجود في مرقس. وبعدين بيقول لكن هناك مادة توجد في متى ولا توجد في أي من الإنجيلين الآخرين اللي هم لوقا ومرقس. يبقى أكيد متى كان عنده مصادر خاصة بيه بتبرر تفرده بالقصص اللي مش موجودة في أي إنجيل آخر. ويعتقد كثير من العلماء أنه أخذها من مصدر خاص به، وقد أطلقوا عليه اسم مصادر متى الخاصة. وبعدين بيقول وبالمثل يظهر الأمر مع لوقا البشير، ففيه من المادة ما لا توجد في أي إنجيل آخر. يبقى لوقا كمان كان عنده مصدر لوحده بيبرر القصص اللي عنده اللي مش موجودة عند أي إنجيل آخر. هذه كلها استقاها البشير لوقا كما يقول العلماء من مصدر يطلقون عليه اسم مصادر لوقا الخاصة. ففي النهاية هناك 4 مصادر رئيسية وراء الأناجيل. المصدر الأول هو مرقس، المصدر بتاع متى ولوقا، وبعدين المصدر الثاني كيو أيضا من مصادر متى ولوقا، وبعدين مصدر خاص بمتى ومصدر خاص بلوقا يبقى المصادر ال4 لإنجيلي متى ولوقا هما وكيو وإنجيل مرقس نفسه. فالمصادر ال4 دي استقى البشيران متى ولوقا المادة التي فيهما، وبهذا نستطيع أن نفسر الاتفاق الكبير وبعض الاختلافات التي بين الأناجيل الثلاثة. يبقى في النهاية هذه النظرية أو الفرضية دليلها التشابهات اللي موجودة ما بين الأناجيل والاختلافات والتناقضات الموجودة ما بين الأناجيل. والكلام ده مبني على دراسة نقد أدبي. مسكوا نص الأناجيل ال4 باللغة الأصلية اللغة اليونانية وبدأوا يقارنوا فقرة بفقرة. اقتباس آخر في غاية الأهمية من كتاب تاريخ الكتاب المقدس لستيفن ميلر وروبرت هوبر، طبع دار الثقافة، الصفحة رقم 72. وعايز أقول كملحوظة إن أغلب الاقتباسات اللي بنلاقي فيها معلومات نقدية يا إما هي كتابات مترجمة بتاعت بروتستانت، أو كتابات عربية بتاعت بروتستانت، أو كتابات مترجمة بتاعت كاثوليك، أو كتابات عربية بتاعت كاثوليك.
الكنيسة القبطية الأرثوذكسية نايمة في مية البطيخ. قليلا جدا ما تجد مرجع قبطي أرثوذكسي بيذكر معلومات علمية تاريخية نقدية. كتاب تاريخ الكتاب المقدس بيقول: ومع أن إنجيل متى يأتي في أول العهد الجديد كما وصل إلينا، يعني لما تفتح العهد الجديد دلوقتي هتلاقي أول إنجيل في وشك، افتتاحية العهد الجديد هو إنجيل متى، فإن إنجيل مرقس هو على الأرجح أول إنجيل كتب. يعني مش علشان متى في بداية العهد الجديد يبقى متى هو أول من كتب، لا، إنجيل مرقس هو على الأرجح أول إنجيل كتب، كما يبدو أنه كان المصدر الأهم لإنجيلي متى ولوقا. ولا أحد يعرف على وجه اليقين من كتب هذا الإنجيل، رغم أن اسم مرقس موجود في عنوان الإنجيل في أقدم المخطوطات التي وصلتنا، وليس هناك ما يدل على أي مرقس هو المقصود، فاسم مرقس كان اسما شائعا في القرن الأول. ركز على كل المعلومات دي. أول حاجة بيأكد على نظرية المصادر الأربعة إن متى ولوقا نقلوا من مرقس، فلا يمكن يكون متى تلميذ من تلاميذ المسيح لأنه مش هيحتاج ينقل، ولا يمكن يكون وحي لأنه مش هيحتاج ينقل. طب مين بقى اللي كتب إنجيل مرقس اللي هو من أهم مراجع متى ولوقا؟ لا أحد يعرف على وجه اليقين. ليه؟ مفيش أدلة داخلية كافية. اسم مرقس موجود على العنوان، لكن احنا عرفنا قبل كده ان هذا العنوان إضافة لاحقة. وحتى لو اسم مرقس مكتوب، فمرقس كان اسما مشهورا، ما نعرفش مرقس مين المقصود، وليس هناك أي دليل على أي مرقس هو المقصود. بيقول بقى: وبناء على تقليد قديم كان الكاتب هو يوحنا مرقس الذي رافق بولس وبرنابا بعض الوقت. طب هو رافق بولس وبرنابا، هل اتعلم هذا الكلام من برنابا؟ ولاحظ ان برنابا واحد من تلاميذ المسيح، مش مذكور اصلا في الاناجيل الاربعة، يعني هو مش ضمن التلاميذ ال12، مذكور فقط في اعمال الرسل. العهد الجديد ما بيقول لناش كتير عن برنابا، بيقول لنا ان برنابا وبولس في وقت من الاوقات كانوا صحاب وكانوا بيسافروا مع بعض، وبعدين اختلفوا مع بعض واتخانقوا وكل واحد راح لحاله. بعدين بيقول: وبناء على ما ذكره بابيس احد اساقفة القرن الثاني الذي يقتبس يوسابيوس، لان كتابات بابيس ما بقتش موجودة، الذي يقتبس يوسابيوس في القرن الرابع في كتابه تاريخ الكنيسة، كتب مرقس إنجيله على أساس ما علمه إياه بطرس. يبقى مرقس كان تلميذ بطرس. ومع أن هذا قد يبدو مبالغة، فالأرجح أن مرقس استخدم بعضا مما تعلمه من بطرس في كتابة إنجيله. كل ده عبارة عن إيه؟ عن تقليد مسيحي ليس عليه دليل تاريخي حقيقي. أول واحد بيقول الكلام ده هو بابيس. كلام بابيس نفسه مفقود. أول كلام موجود ما بين إيدينا بنلاقي فيه قصة بابيس كتاب يوسابيوس القيصري اللي هو تاريخ الكنيسة من القرن الرابع. طب بابيس ده بافتراض إن هو بيحكي الحقيقة، بابيس جاب الكلام ده منين؟ لابد أن نسأل. لا يوجد دليل أو سند أو شيء تاريخي بيعلمنا حاجة. إزاي ممكن بابيس يكون اتعلم المعلومة دي؟ طبعا المسيحيين بيقولوا ان بابيس كان تلميذ ليوحنا كاتب الانجيل او ايا كان، بيحاولوا يجيبوا سند، لكن في الواقع كتابات بابيس اصلا غير موجودة ما بين ايدينا، شذرات قليلة جدا جدا ما بتعلمناش بابيس عرف الكلام ده منين. ليس دليلا تاريخيا يرتقي الى مستوى ان احنا بالفعل نعول عليه ونؤمن بأن ده بالفعل حصل تاريخيا. نكمل قراءة من كتاب تاريخ الكتاب المقدس صفحة رقم 74. بيقول: وبناء على تقليد قديم كتب متى جامع الضرائب الذي دعاه الرب يسوع رسولا هذا الإنجيل اللي هو إنجيل متى. ده بناء على تقليد قديم. نقطة في غاية الأهمية: هل هذا التقليد عندما نضعه تحت الاختبار بيطلع صح؟ الكلام ده في غاية الأهمية، غير أن الحقيقة لا يبدو أن الكاتب كان شاهد عيان، حيث أنه اعتمد على مرقس ومصادر أخرى في الحصول على مادته. يبقى المنطق اللي أنا بقوله
ان لو الكاتب كان شاهد عيان مش هيحتاج ينقل من غيره. منطق صحيح. هنا بيقول وأول من ذكر متى كاتبا للإنجيل هو بابيس، برضو الأسقف من القرن الثاني، وهو الذي ذكر أن مرقس كان أول من كتب الإنجيل الأقدم عهدا. المشكلة بقى اللي بتلبسنا في الحيط إن كلام بابيس عن إنجيل متى في تفاصيل، التفاصيل دي مش منطبقة على إنجيل متى اللي ما بين إيدينا دلوقتي. وقال بابيس أن متى جمع أقوال يسوع في اللغة العبرية، غير أن كلمة أقوال لا تعني إنجيلا مثل الذي بين أيدينا، بل قائمة بالأقوال مثل كيو، المصدر اللي احنا ما نعرفوش. علاوة على ذلك إنجيل متى مكتوب باليونانية، إنجيل متى اللي ما بين إيدينا دلوقتي مكتوب باليونانية وليس بالعبرية، وقد استخدم مصادر يونانية منها مرقس بالتأكيد. الكلام ده بيضرب التقليد في مقتل، بيخلينا ناخد التقليد ده نرميه في الزبالة. يا إما لو المسيحيين بيقولوا إن هذا تقليد صحيح يبقى ده بيدمر مصداقية الأناجيل، لأن التقليد بتصف شيء غير موجود ما بين إيدينا دلوقتي. بابيس بيقول إن متى أصلا كتب بالعبرية وما كتبش إنجيل قصصي، ده كتب إنجيل أقوال. طيب نقارن بقى اللي وصفه بابيس بالإنجيل بتاع متى اللي ما بين إيدينا دلوقتي. أولا ده إنجيل قصصي مش إنجيل أقوال. ثانيا ده مكتوب باليونانية واعتمد على مصادر يونانية. إيش جاب لجاب؟ هذه معضلة ليس لها حل. النصارى عارفين إنها مشكلة كبيرة. اقتباس آخر من كتاب تاريخ الكتاب المقدس صفحة رقم 76 بيتكلم عن إنجيل يوحنا، بيقول الإنجيل الرابع المنسوب ليوحنا أكثرها شاعرية وعمقا لاهوتيا، وكان آخر إنجيل يكتب من الأناجيل الأربعة، ولعله قد تعرض للتنقيح مرتين على الأقل. ودي الإشكالية اللي أشرنا إليها قبل كده، حيث أنه يحتوي على مادة من الواضح أنها أضيفت إلى الإنجيل الأصلي في زمن متأخر، وقد تكون هذه المادة المضافة قد كتبت بمعرفة نفس الكاتب مثل الأصل أو من كاتب مختلف، احنا ما نعرفش. ومرة أخرى ليس من يعرف من كتب هذا الإنجيل، ليس من يعرف من كتب هذا الإنجيل. محدش يعرف بأدلة تاريخية بأدلة حقيقية بشكل يقيني مين اللي كتب إنجيل يوحنا. بيقول ويذكر الإنجيل نفسه أن الكاتب كان التلميذ الذي كان يسوع يحبه. مين بقى التلميذ ده؟ ما نعرفش على وجه اليقين. ويشار إليه عادة التلميذ المحبوب، وكان شاهد عيان لأحداث الصليب. خلي بالك الكلام ده في غاية الأهمية. التفاصيل دي مذكورة فين؟ مذكورة في يوحنا 21 اللي هو الإضافة اللاحقة على الإنجيل زي ما قرينا من الترجمة اليسوعية. فأنت بتقول إن الدليل على إن الشخص اللي كتب الإنجيل هو التلميذ الذي كان يحب يسوع. الدليل ده في حد ذاته إضافة لاحقة، ما نعرفش أصلا مين اللي كتب هذه الإضافة. ثانيا التلميذ الذي كان يحب يسوع ما فيش دليل يقيني هو مين. فهنا بيقول إيه؟ ومع أن التلميذ المحبوب يذكر كثيرا في إنجيل يوحنا، يعني خلي بالك إنجيل يوحنا الإصحاح 1-20 في ذكر لحد اسمه التلميذ المحبوب. جت الإضافة اللاحقة الإصحاح 21 وقال خلي بالك إن اللي كتب الإنجيل ده هو التلميذ الذي كان يحب يسوع. دي إضافة لاحقة. طيب وبعدين إلا أنه لا يذكر اسمه أبدا، يعني احنا ما نعرفش مين أصلا التلميذ الذي كان يحب يسوع. وفي نحو 180 ميلادية، ودي إشكالية في غاية العجب، بابيس اللي المفروض كان تلميذ ليوحنا تكلم عن متى وتكلم عن مرقس. أين تكلم عن يوحنا؟ لم يتكلم. نيجي بقى لإيريناوس اللي كان تلميذ بابيس اللي كان تلميذ يوحنا، لأول مرة بيحكي لنا بقى عن كتبة الأناجيل الأربعة. وفي نحو 180 ميلادية حدد الكاتب المسيحي إيريناوس بأن الرسول يوحنا الذي عاش في أفسس إلى عصر تراجان أو تراجان اللي هو الذي أصبح إمبراطورا لروما في 98 ميلادية. إيريناوس جاب الكلام ده منين؟ احنا بنفترض بقى
ان إيريناوس نقل من بابيس اللي اصلا مفيش دليل انه كان يعرف هذه المعلومات، او يعني السند فيه انقطاع، ما نعرفش اي حاجة. وظل يوحنا اللي هو المفروض ان كان من تلاميذ المسيح وانه شاهد عيان، وظل يوحنا يعتبر كاتب الانجيل الرابع، ولكن في القرن الماضي شعر كثيرون من العلماء ان الرسول لم يكتب الانجيل. في ادلة داخلية كثيرة جدا بتوضح ان كاتب انجيل يوحنا ما كانش شاهد عيان، فبالتالي مستحيل يكون من الرسل او من تلاميذ المسيح. فمع أنه قد يكون مؤسسا لكنيسة أو جماعة من المسيحيين احتفظوا بكتاباته، فإنهم يعتقدون أن أحد أتباع يوحنا كتب الإنجيل، وبعد ذلك قام واحد أو أكثر وكتب الإضافات. التلاميذ دول أو الأتباع دول مين بالضبط، وجابوا معلوماتهم منين، ومعلوماتهم دقيقة ولا لا، ما نعرفش أي حاجة. نختم هذا الفيديو اللي طول شوية باقتباس في غاية الأهمية بيتكلم عن تكوين الأناجيل بشكل عام، أيضا من كتاب تاريخ الكتاب المقدس لستيفن ميلر وروبرت هوبر طبعة دار الثقافة صفحة رقم 77. بيتكلم عن مراحل التطور. يروي الكثير من العلماء أن إنجيل يوحنا كمثل الأناجيل الثلاثة الأخرى قد اجتاز في 3 مراحل من التطور. يعني الكلام ده بيمشي على إنجيل يوحنا، وإنجيل يوحنا زيه زي باقي الأناجيل. أولا كان هناك روايات الشهود الذين عرفوا يسوع، في مجموعة كده من الروايات. هذه الروايات احنا ما نعرفش مين تحديدا اللي قالوها، وما نعرفش هويتهم، وما نعرفش هل هم عدول ولا لا، وهل ضبطوا روايتهم ولا لا. الروايات دي بقى عمالة تنتقل ما بين الناس دول احنا برضو ما نعرفهمش، وما نعرفش هل هم عدول ولا لا، وهل ضبطوا هذه الروايات ولا لا. هذه الروايات قطعا كانت باللغة اللي اتكلمها المسيح. تم ترجمة هذه الروايات إلى لغة أخرى، احنا ما نعرفش مين اللي ترجم، وما نعرفش هل هم عدول ولا لا، وهل ضبطوا ترجمتهم ولا لا. هذه الروايات تم صياغتها وتشكيلها لكي تركز على احتياجات الكنائس المبكرة أو المجتمعات المسيحية المبكرة. الروايات كل حاجة عنها مجهولة، بتتناقل وبتترجم وبتتظبط وبتتشكل، وكل حاجة عن كل ده مجهول. أخيرا قام أحد الأفراد في واحدة من هذه المجتمعات، واحد ما نعرفش أي حاجة عنه، في مجتمع ما نعرفش أي حاجة عنه، قام أحد الأفراد في واحدة من هذه المجتمعات المسيحية بإعادة صياغة وتشكيل للمادة كتابة لكي تتناسب تماما مع احتياجات قرائه الأولين. يعني نقدر نقول إن في النهاية الأناجيل اللي ما بين إيدينا أناجيل متفصلة على الناس اللي هيقروها. مفيش بقى مصداقية تاريخية ولا سند ولا مصادر ولا مراجع ولا الهوى. في مسيحيين أوائل وجدوا إن مجتمعاتهم محتاجة أناجيل، هنكتب لكم أناجيل ونظبط لكم أناجيل ونشكل لكم أناجيل ونفصل لكم الأناجيل تتناسب تماما مع احتياجاتكم. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في الفيديوهات القادمة نستكمل المزيد من الإشكاليات حول موضوع كتبة الكتاب المقدس أو الناس اللي ألفت أسفار الكتاب المقدس. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر أعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف يعني أن محتوى القناة يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.